باش تستافد من الدعم نتاع 50,000 درهم واللي هي 5 المليون سنتيم، ما عليك سوى تتبع هذا الفيديو حتى الاخر. وقبل ما نبداو في الشرح، ما فيها باس الا درتي دعم ومتابعة للقناة. وهذا الدعم فيه 50,000 درهم وكاين ديال 49,000 درهم. وأول خطوة باش تستافد من هذا الدعم هو أنك تقدم واحد طلب الحصول على الدعم، واللي ممكن تحمل النموذج من الموقع أسفله واللي غادي نحطوه في صندوق الوصف وفي التعليقات. ومن بعد غادي تعمر الاستمارة ودير فيها المشروع اللي انت ناوي دير، وزيد ليه المستندات والوثائق المطلوبة قبل الأجال اللي مذكورة في الإعلان. والمعايير والشروط باش تستافد من هذا الدعم هو أنه ما يمكنش ليك تكون استفدتي من هذا الدعم من قبل، والمشروع ديالك يكون فيه واحد النوع من الابتكار، أو يكون يعني مشروع فريد، مثلا إنتاج السلع وتقديم الخدمات. والشرط المهم من كل هذا الشيء وهو أنه الدعم ديال 50,000 درهم فهو خاص بالتعاونيات، وبالنسبة للدعم ديال 49,000 درهم فهو خاص بالجمعيات. يعني هذا الدعم خاص بالمشاريع والبرامج اللي ناويين الجمعيات أو التعاونيات يديروها. وفي الأخير أكيد أنه كاينة واحد اللجنة ديال الانتقاء واللي كتدرس هاد الطلبات ديال الدعم. الله ييسر الأمور للجميع.